بسم الله الرحمن الرحيم. إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. نحن لواء شهداء بدر نقوم في دك معاقل النظام الشبيحة في منطقة الأشرفية في مدفع محل الصنع. تكبير! الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر.